هو في قلب الرجل الأعظم، وبه ثغر الكون تباسم. حين أتى أشرقت الدنيا، صلى الله عليه وسلم. هو يا كل الناس حياة، يبني يعطي يعطف يرحم. ذاك محمد خير رسول، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم. حتى أحيا في إيمان لاقى أوجاعا وتألم. إني أفديه بحياتي، صلى الله عليه وسلم.